القاعات محروقة، التجهيزات مسروقة، منشآت في حالة كارثية. عبارة سرقة مقننة أو تخريب مقنن، معناها ما عرفناش نحن، والملف هذا ما تحلش. علاش؟ خاطر انه انا ما فهمتش كيفاش تتصرف المشكله، كيفاش تتصرف الدوله في الممتلكات نتاعها، فهمتني؟ انا نحكي على سوء التصرف. هذا الفساد المالي، هذا اللي تسمى فساد مالي، بالرسمي هذا فساد مالي. الخسائر معناها بالمليارات. صور صادمة اللي تشوفوا فيه من دمار وتخريب هي مشاهد لمنشآت عمومية. اي نعم، هذه مشاريع ملك للدولة، أغلبها الدشن ما عندوش مدة كبيرة. هذه حالة مشروع تكلف على الدولة من مدة قصيرة أكثر من مليار. هذا مشروع آخر كلف على البلاد 1.5 مليار. أشنية الحكاية؟ وشنية اللي صاير بالضبط في بعض أملاك الدولة في أكثر من ولاية في تونس؟ مرحبا بكم في عالم أملاك الدولة المهملة. 6 ديسمبر 2024، نحن في معتمدية سجنان من ولاية بنزرت، سادس أفقر معتمدية في البلاد. هوني نسب بطالة وصلت تقريبا 30% حسب مؤشرات معهد الإحصاء. في الأثناء سجنان قاعدة تعيش من مدة على وقع هالمشاهد هذه ل3 منشآت عمومية تنموية مخربة ومنهوبة. أشنية قصة المنشآت هذوما وعلاش وصلوا للحالة الكارثية هذه؟ احنا في المنطقة الصناعية في سجنان، منطقة مشيدة ومهيئة من عام 2000، ما فيها حتى شيء، ما زالت مجرد مقاسم ترابية. بجانبها فما قرية حرفية فيها 4 منشآت صناعية، 2 منهم اللي تشوفوا فيهم قدامكم. هذا معمل الدشن بعد 2007، هذا معمل آخر الدشن سنة 2015. 2 منشآت صرفت عليهم الدولة قريب 700 مليون وسلمتهم على وجه الكراء المستثمرين. مستثمرين خدموا مدة قصيرة كما تشوفوا في الصور، ولكنهم بعد مدة اختفوا على الأنظار. بالنسبة للفضاءات هي تابعة للمجلس الجهوي للتنمية. تم إنشائها، فما اللي تم إنشائها 1998 اللي هو كان مارشي، وبعديك بقدرة قادر ولا معمل ذرو. والفضاءات الأخرين فما اللي 2004 وفما اللي 2015. الفضاء هذا كان معمل خياطة، أنا واحد من الناس دخلت له، كانت لهنا برشا، هي حكاية يمكن 50 امرأة تخدم لهنا. في ليلة ضحاها ما ثم شيء، لقيناها خرا. قبل معناها حالة جيدة وخدمة العباد، وهذيك استراتيجية اللي يستعملها كل مستثمر، يخدم العباد بريود ومن بعد يمشي هو بحكم عنده دراية وعنده محامية وعنده ريبريزونتون ليغال نتاعو، يقيد فلسة، وبعد تالي معناها الفلوس اللي صبتها له البنك الكل هاوكا اللي تبقى ليه هو، ويخلي الماتريال ويخلي كل شيء وسافوار وين يمشي. توا أكثر من 5 سنين وملك الدولة المكري قعد مطيش بلا رقيب ولا حسيب. اليوم هو مرتع، الحيوط تنقبل، البيبان والشبابك تسرقت وتهزت، حتى السقوفات المعدنية ما سلمتش من النهب. بالنسبة للمعمل هذا خليناه كاكزامبل، السقف معناها كله ميتال ومن أعز الميتال زاد، كله تسرق. لي زارموار معناها كلها اوتوماتيزم، ارموار كوتابل معناها تسوى حتى تفوق حتى 30 مليون. الشبابك، البيبان، النحاس، كل شيء تسرق. نحن كنا قبل نلوجوا كيفاش باش نبنوا مصانع جديده، ولا نلوجوا باش نرمموا الجديد، ولهنا معضله في سجنات. هذه ثنيه نتاعهم راه نعرفوهم الناس الكل. في الليل ما نحكيش على مرأة الجميع زاد، كراهه بتعبي كذا، فما شكون مستعد باش يدلي بالشهاده نتاعو للسيد الوالي وباش يهز على عينيه يشوف الماتريال وين موجود عند شخص من الاشخاص.
المستثمرين تو سنين أرض كانت لهم بلاعة ريحتها ما فماش، رغم زيارة أكثر من والي ومسؤول للمنطقة الصناعية سابقا. شيء ما تبدل، والمعامل ما تمش استغلالهم لليوم. ما لقيناش تجاوب. أي مسؤول يجي يشوف الولات الكل جاو من قبل الولات من العشرية السوداء جات الناس الكل جات الولات، لكن ما اللي يجي يشوف وما فماش حتى انجاز. المنطقه الصناعيه تو كما نشوفوا هكا كي يقع اهمالها مش باش تبقى معناها باش حتى الحيوط باش تطيح، اغلب الحيوط تطيح، وحالين بيبان من تاليفاها من كل البيبان من كل الشيرات يكسروا ويحلوا بيبان، واصبحت وكر فساد. اليوم بالحق سجنان نبكوا عليها. علاش؟ باعتبارها سجنان ما خذتش حقها لا في التنميه ولا خذنا حقنا لا في تشغيل، ولا خذنا حقنا لا في صحه، ولا خذنا حقنا لا في تعليم، ولا خذنا حقنا لا في نقل. من هنا سجنان تبكي. في سجنان الإهمال ما طالش كان هالمنشآت هذه 200 متر على المنطقة الصناعية نلقاو مركب للطفولة وروضة أطفال جاهزين منذ 2019، كلفوا على الدولة 818 مليون. مشروع استغلوه وقت وباء كورونا كمركز للتلقيح، وكان في حالة جيدة، لكن من وقتها قعد مسكر مخدم حتى نهار، ما دخلوا حتى صغير لليوم. كان هالمركب حلم للأهالي وصغيراتهم حتى تم نهبه وتخريبه. تم استكمال الاشغال نتاع 2018. من 2018 ما تمش التسليم نتاعه وما شغلوهوش، بالرغم اللي مركبات الطفوله تقدم في خدمات كبيره ياسر للصغيرات. تم تخريبه كليا، من شبابيك، من دارات كهربائيه، من سيراميك، من ابواب. تخريب ممنهج صار. كان مركز نتاع تلقيح في بالك في اليوم في غدوه باش يحل ما حلش، الى ان وقع تخريبه كليا. خلال تحقيقنا اكتشفنا أنه إهمال الملك العام وتعطل المشاريع ظاهرة منتشرة في البلاد بشكل واضح للعيان. وجهتنا المرة هذه ولاية منوبة. احنا في معتمدية تبربة، أفقر منطقة في تونس الكبرى حسب مؤشرات لمعهد الإحصاء. قابلنا الأهالي اللي كانوا غاضبين على اللي قاعد ساير معاهم جراء مشاريع عمومية مسترابة. باش نفهموا سر هالغضب نرجعوا بيكم 8 سنين التالي. 1 أفريل 2016 وزير التجهيز والي منوبة نواب من البرلمان قاعدين يدشنوا في مشروع سكني كبير بكلفة 7 مليارات، أكثر من 100 مسكن اجتماعي ومركب تجاري حاضرين والناس مستبشرين. بالماء بالذهنية البقعة هذه بالذات والله يا وزير التجهيز واقف غادي وذين عادي فرحانة الناس بالمشروع جديد وديار وسال دو سبور وموقع تجاري ومنتزه شيخنا. هي كانت إضافة، كانت حاجة فلوس، حاجة مثال، حاجة مزيانة باش تزيد باش تحل برشا مشاكل. يا فرحة ما تمت بعد التدشين بأقل من عام تحول حلم الأهالي الكابوس. المركب التجاري اللي تشوفوا فيه اللي تكلف على الدولة أكثر من مليار قعد ما يخدمش وما استنفع به حتى حد لليوم. مركب عصري أكثر من 20 محل تحول اليوم البوبة للزبلة، تنهب بالكامل، شبابك وبيبان مدمرة ومسروقة، حيوت منقوبة، بيوت محروقة. الصور وحدها تلخص وين مشات المليار ومئة. تخسروا معناها شبابك مقلع، الفيرفورجي مقلع، الكوابل مقلعين، البيبان كيف مقلعين. وثاني حاجه انه تخدمها، ما لينا منه شيء. هذا اليوم معناها مشروع ما خدمش حتى نهار، يتم نهبه، يتم استغلاله في غايات معناها نتاع سامحني نتاع انحراف. ما يخدموش العباد، يجي العباد باش تخدم معناها سامحني ما يخلوهمش يخدموا. الناس باش تكري جايه باش تكري، العباد باش تخدم، لان عندها مشاريع وجات تسكر. شوف تو شو حالته، حتى الشباك مالك. تصور انت واحد ناحي في الشباك ومو جايبت له كاس خرود. نحكي فيها علنا، فما عباد تعرفني راه يسمعوا يقول نحكي في الصحيح. هو ناحي في الشباك ومو جايبت له فطوره، معناتها عباره يخدم في نهاره. مركب تجاري على ملك الدولة بناوا عليها الأهالي حلم كبير كان ينجم ينشط المنطقة ويشغل الشباب. يا أخي ولالهم كابوس.
عادش يمثل امل وما عادش يمثل حاجه باهيه في الحي نتاعنا، ولا يمثل حاجه خايبه. بوان نوار هذيك عندنا، حاجه خايبه، كابوس هذيك. فوالا مشروع ب2 مليارات وما يخدمش حتى نهار. لأن سامحني وين الدراسات؟ وين معناها سامحني الستاتستيك نتاعك؟ وين ليكيب نتاعك؟ اسكو نحن اليوم سامحني نجي نطيش 2 مليارات فلوس ونمشي على روحي؟ المصيبه انه فما بروجيات ما خدموش نهار. مركب مساحه تصفيه الدم كيف تم بنائها وتم الاعلان انه معناها سامحني انه معناها باش تبدا تخدم، ما راعنا انه تم تخريبها. في نفس الحي 100 متر على المركب التجاري المهمل مشينا مع الأهالي للقاعة المغطاة هذه، قاعة رياضية تم تشييدها ب1.3 وبدات في النشاط الرسمي بعد الثورة. قاعة مزيانة كانت متنفس حقيقي للشباب والجمعيات الرياضية. حمامات جونا من بنزرت، جونا من توقع في بقعتك من تونس يلعبوا فيها الأبناء في كرة الطاولة وتكوندو وناس تخدم وتراني. لكن 5 سنين التالي كل شيء انتهى. القاعة تحولت من مدة للخراب، تم نهبها، مقعد فيها شيء صالح للرياضة، وأغلقت إلى أجل غير مسمى. وكي تدخل داخل فهم شيء طبي نحاه، طبي قلعوه، نحاس قلعوه، بوات نحاه، موقع تفسير ولا بروجيكتات تعمل زمنين الكعبة، ما قاعد فيها حتى كعبة حتى بروجيكتات. هنا نحن قمنا بالواجب، يجي انت قم بالواجب، ما تنزل الدوله طلع علينا شوطنا شو يعنش مع الناس. دائما في ولايه منوبه وجهتنا المره هذه منطقه برج العامر، وين وقفنا على مشروع القريه الحرافيه اللي تشيد في 2015. مشروع يظهر مزيان، متكلف على الخزينه العامه 1.3 تقريبا. كان الهدف منه استقطاب وتشغيل تجار الحرف بالجهه. استبشرنا خير بالاخص في المنطقه الحرفيه، فهمتني؟ لا لي شيء خاطر هي كانت باش تلم مجموعه من الحرفيين مع تمديد برج العامري. تعديت للكراء، تفاجأنا سوم الكراء غالي، فهمتني؟ مشروع القريه الحرفيه من وقت تدشينه سنه 2015 وهو مهمل اليوم، خدم ايامات قليله وقعد للخراب والاهمال. البيبان مخلوعه، التجهيزات تنهبت بشكل كامل. مشروع ولا نقطه سوداء لقوات الامن اللي رفعت فيه 15 تقرير امني في ظرف عام اكهو. تنهبت كل شيء الالكتريسيتي، الغاز، كل شيء تبقى للنهب وللسرقه وللاهمال، والشاب التونسي الحرفي ما يستفادش منها. هذه نحب نفهمها خاطر برشا مشاريع صارت بالكيفيه هذيا، فهمتني؟ في سجنان من ولايه بنزرت قرابه 2.5 مليارات صرفت على مشاريع وكان هذا مصيرها. في منوبه 3 مشاريع اللي شفتوهم كلفوا قريب 4 مليارات على الدوله ولقات نفس المصير. كيفاش مشاريع تخسر عليها الدوله فلوس ما تخدمش وزيد تنهب وتتخرب؟ توجهنا للسلطات في الولايات المعنيه بهالملفات وفي علاقه بولايه منوبه. السلطات رغم اتصالنا بهم ما عطاونا حتى جواب، لكن ولايه بنزرت قرروا جاوبونا، وهكا كان ردهم على خراب بعض المنشآت الصناعيه في منطقه سجنان. دفعنا على المقر نتاعنا خاطر هذاك هو المستثمر كما قلت يتحمل مسؤوليه الحاجات اللي يملكها هو. ما احنا نملكوا العقار هيك، ما عملنا الاجراءات القانونيه كما اي مواطن تونسي. ما احنا كدوله وكمجلس جهوي نتعاملوا كمواطن تونسي. هي مده الكراء يقول لك تتجدد آليا اذا كان بطبيعه الشروط نتاع الخلاص موجوده. هو ما عادش فما شروط خلاص، دونك مشينا للتتبع القضائي. بعطيناه مده، هاني قلت لك ديما نعطيو اولويه، ما نحبوش القضاء بالصلح، اعطيناه اولويه بلكشي مازال في الجديد، بكشي مازال عنده صعوبات ماليه، نعطيو مده الحقيقه من الاول. وبعد مشينا التجأنا للقضاء في العقد الكراء. احنا اهم فصل نحطوه يتحمل مصاريف والصيانه نتاع المعمل. هو كاريه كما انت كي تكري دار تتكسر حاجه تصلحها الكاري يصلحها. هذا في العقد الكراء منصوص عليه. حتى ديجا في التقاضي مطالبين. احنا بعثنا، احنا عملنا معاينه من التعدي المنفذ اللي وصل لها المصنع هذايا، وفي التقاضي معناتها الاجراءات اباغ اللي الفلوس اللي باش يدفعهم السيد في الاشهر اللي ما خلصهمش. خلال ايام تحقيقنا في جهه بنزرت
كثفت زيارات الوالي خاصة للمنطقة السجنان لإيجاد حلول للمنشآت المنهوبة والمنطقة السيناحية، وصارت اجتماعات طارئة حول المشاريع المعطلة في المنطقة. السيد الويلي انتقل، خاطر السيد الويلي ما عندوش مده طويله، انتقل بالشيف المنطقه الصناعيه، خاطر زاد كيف عملوا نداء استغاثه المجتمع المدني غادي والنواب المحليين وكل عمل وخذ فيه قرار على اساس باش يعمل جلسه، معناتها فما جلسه نتاع تسريع المشاريع المعطله وكل، باش ياخذوا فيه قرار اسكو قانونيا نجموا احنا نعاودوا ساعه على القليله نقعدوا نخليوا اللي قعد، معناتها نعاودوا احنا نصرفوا عليه ونهيئوه ونعاودوا اعاده توظيفه في اطار القانون. اسكو اون باغالي نجموا نعملوا هذايا مع الاجراءات القضائيه مازال جاريه، معناتها هذا اللي قاعد البوان نتفاوضوا فيه. بخصوص وضعية مركب الطفولة، وزارة المرأة والطفولة تفاعلت مع فريق الحقائق الأربعة وأكدت أنه المشروع انتهى تشغيله سنة 2019 لكنه تعرض للنهب والتخريب، وأنه اليوم محل بحث قضائي، وأنه باش يزيدوا يصرفوا عليه اليوم قريب 220 مليون للصيانة والتحيئة مجددا، وهكاكا باش يتكلف المشروع على الدولة قريب 1,040 مليون. تم سنة 2020 تسليم الفضاء إلى المصالح الجهوية لاعتماده كمركز معاضدة للعمليات الوقائية ضد الكوفيد بالجهة. تعرض مركب الطفولة وروضة الأطفال على إثر ذلك إلى عمليات تخريب هي محل بحث جنائي. تتابع مصالح الوزارة وضعية مركب الطفولة وروضة الأطفال بسجنان، حيث تم الانطلاق في الدراسات لإعادة تهيئة الروضة باعتماد قدره 220 ألف دينار. كما تم عقد جلسة عمل بولاية بنزرت، وتقرر إجراء اختبارات فنية لتقدير نوعية عمليات الصيانة المطلوبة نتيجة عمليات التخريب التي طالت المؤسستين، وسيتم على إثرها إعداد الدراسات الفنية للانطلاق في الأشغال في بداية السنة الإدارية المقبلة. مخاذ الحاجي، وحنا نشوفوا في هذه المشاهد المؤسفة على المصير متاع المليارات العمومية والمشاريع العمومية، لو كان تعطينا شوية بالتفصيل كي نقولوا أملاك دولة مهملة هكي، شنية الخسائر اللي نحكيوا عليها في هذه المنشآت اللي شفناها؟ بالفعل حمزة، ثم برشا خسائر الحقيقة في المشاريع اللي زرناها احنا. مثلا في مشروع مصانع بسجنان كما تشوفوا يعني الأسقف المعدنية الزنك في زوز مصانع. الزنك هذاك كله كان مسقف، ها؟ كان مسقف، كله تسرق وكله يعني الزنك هذا تم نهبه. هذا الأسقف حمزة ما منعتش. زادة نمشيو حمزة نشوفوا زادة الشبابك والبيبان، يعني كما ترى الباب هذا تم نهبوه، هو الحقيقة مو أكثر من باب تم يقلعوه وإلا يدمروه. زاد الشبابك تهزت من بلايسها سواء حديد ولا غيره، يعني كما ترى يعني حتى يعملوا باب ويسكروه بالسيمان. تصور انت في بعض الاماكن بيبان عملوها بالسيمان يخلعها ويهزوا ياخذوا الباب. زاد لقينا زاد نهب كبير في نقولوا احنا الشبكه الكهربائيه في المعامل هذه، يعني كل ما هو كهربائي، مثلا الخزانات هذه بتاع الضوء، زاد الانستالاسيون كامل الخيوط يقلعها ويهزها. زاد حاجه اخرى حمزه، الحيوط جدران ما منعتش، يعني شوفوا كيفاش البيوت محروقه مثلا، مخربه تماما، تم حرقها في سهريات وغيره. ويعني رينا برشا مصانع برغم انها جديده، يعني من 2015 2018 تلقى حيوط منقوبه، خربه خراب، اللي يتهز واللي ما يتهزش يتخرب. نعم. به علاش وصلنا لهذه الوضعية؟ علاش شنية الأسباب اللي خلتها المشاريع مخاضرة ما تخدمش؟ خاطر باهي ما تنهبت إلا ما هيش تخدم، كان جات تخدم صحيح، راهو ما تنهبتش. علاش هي ما تخدمش؟ الحقيقة احنا توجهنا بالسؤال هذا لولاية بنزرت، المسؤولة على الشؤون القانونية في ولاية بنزرت، حكت لنا على أسباب تعطل هذه المشاريع وعلاش ما خدمتش. نسمعها قبل. هو فما هو توجه شنو التعطيل؟ ساعات هو تنجم يكون تعطيل برشا تعطيلات، برشا انواع نتاع تعطيلات، فما ينجم يكون تعطيل قانوني عقاري، تعطيل معناتها مثال من ناحيه مثال ما يلقاوش البيرسونيل المهيئ مثال باش يشد المنشاه هذيك في اطار انتظار انتدابات، انتظار يعني ممكن نتاع بيرسونيل. مثلا ساعات تلقى مثال 3 وزارات متداخله في مشروع، معناتها يصير تداخل وما تعرفش يعني هيكليا شكون باش يشد المشروع هيك. دونك في الاطار هذايا والحمد لله معناتها ديرنييرمون معناتها الدوله عملت لجنه تسريع المشاريع.
على امل هذه لجنه تسريع المشاريع تسرع وتلقى حل لهذه الاشكاليات. انت عينت هذه المشكله نتاع انه فما اكثر من اداره ووزاره مسؤوله على مشروع واحد. الحقيقه كي مشينا لاحظنا ان بعض المشاريع في منوبه وبنزرت وحتى في غيره من الولايات السنه المشاريع ثم مشاريع تلقى تنازع بين السلطات على المشاريع، او تلقى مشروع فيه اكثر من 3 اطراف، ثم مشاريع فيها 5 اطراف، مشاريع فيها 3 وزارات بالاضافه للادارات والمقاولين وغيره، يعني ثم مشاريع حتى بعض الدراسات فيها 10 في تونس اطراف في مشروع واحد، هذا يصعب التنسيق. الاشكال اخر زاد حمزه هو اشكال في الانتدابات، خاصه في بعض المشاريع العموميه، تعرف اللي ثم تقشف في الانتدابات اليوم، لكن الحاجه الاهم اليوم اللي يسالوها النشطاء حتى المواطنين بدورهم يسالوها هي الدراسات هذه كيفاش تعمل، كيفاش مشروع يتعمل، على ان دراسات خاصه يسالوا على ديمومه المشاريع، الاستدامه في المشروع هذا كيفاش ينجم يقعد على طول، علاش تخدم ويقعد هكاك. يعني انت تعمل انت مركب للحرفيين، اما الحرفيين ما فماش. نعم الحرفيين كما شفنا في برج العاملي تعمل مركب وما في حتى حرفي، ما جاوش الحرفيين. مركب تجاري زاد في منوبه في حي النسيم، المواطنين يقولوا انه مش بلاصته، مثلا الكلمه اللي سمعتها مش بلاصته، مثلا يقول لك مش قريب للمدينه غيره من هذه. ثم نقطه كبيره نقطه استفهام على الدراسات حمزه. زاد باش نمشيو على المشاكل القانونيه وعقاريه الناس كل تعرفها في بعض الاماكن، زاد الاهم ثم مشاكل تصير بين الدوله وخاصه المقاولين المشرفين على المشاريع، خاصه كي يتم الاخلال بالعقد، يعني بعد في تسليم المشروع يلقاو بعض الاخلالات في العقد، والشيء هذا شفناه في بعض الاماكن. وهو كذلك. شكرا بوخضره. وهذا مثلا اللي تمت معاينته باش نهزوكم باش تشوفوه في المنستير. من تونس الكبرى الى ولايه الساحل، احنا في ولايه المنستير، ولايه تعرف بنشاطها الجامعي، اكثر من 30,000 طالب يقرأوا هوني، ولايه تعاني من مده من مشاكل في السكن الجامعي. في المقابل هذه الصور اللي تشوفوا فيها جايتنا من مبيت جامعي للتكوين المهني، مبيت موجود في معتمدية المكنين من ولاية المنستير. كما تشوفوا في الصور المبيت ب4 طوابق، يظهر انه كامل ومهيأ بشكل تام. هالمبيت من عام 2018 حاضر، لكنه ما خدمش وما سكنش الطلبة حتى نهار بعد ما ثبت عدم مطابقته لمواصفات السلامة. واليوم الملف في طور النزاع القضائي بين الدولة والمقاول المشرف على الأشغال. بخلاف مشكل المنشآت الجديدة، فإنه التقينا مجموعة من نواب المحليين بولاية تونس اللي يحكيوا زادة على منشآت صحيحة قديمة لكنها اليوم مهملة ومتروكة، وكانت تتنجم بالصيانة تكون صالحة للاستغلال والاستثمار، كما مركز التكوين هذا الموجود في جهة العمران الأعلى عنده 14 سنة ما تمش استغلاله. فما حاجات برشا منشآت قاعدة في المنطقة متاعنا قاعدة مهمشة وقاعدة كما نقولوا احنا مغمومة. احنا توا باش نكشفوا على المناطق هذه الكل بما فيهم هذا المركب نتاع التشغيل اللي هو معناها مسيب عنده مدة طويلة ياسر كما حكى زميلي، ماذا بينا تتثمن. في نفس المنطقة رافقنا هيكل صانع محتوى ونائب محلي، من مدة قاعد يعرف منشآت الدولة المهملة. وقفنا على واحد من المبيتات الجامعية في راس الطابية، مبيت مغلق عنده توا 12 سنة، ينضاف حسب هيكل إلى منشآت أخرى اللي بالصيانة تنجم تحل برشا مشاكل في الجهة. مبيت جامعي راس طابية تابع لمنطقة العمران، 14 سنة مسكر، عوضا أن نقولوا للطلبة تفضلوا اسكنوا نقولوا لهم بروا امشوا اكريوا، راهو نجموا نستغلوه، كان ما كنتش نستغلوه للطلبة نجم نقول لكم تستغلوه مقرات للدولة. أملاك الدولة تستغيث، مشاريع جديدة تتنهب وتتخرب على مرأى ومسمع الجميع، النتيجة خسائر بالمليارات تتكبدها المجموعة الوطنية، خسائر كنا نجم نتفاداوها بإحكام التصرف في الملك العام.